تاعك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمطار الخير إن شاء الله في مدينة عين المان. أمسينا وأمسى الملك لله، اللهم اجعله صيبا نافعا. Cosmétique الإخوة بالعايب يحيون جميع الزبائن والمشتركين الإخوة الكرام. هذا فيديو توضيحي يا أخوتي، فيديو توضيحي للموقع المحل تاعنا في عين المان. هكذا رانا داخلين في طريق الشارع الرئيسي route nationale من جهة سطيف، من جهة سطيف. هكذا تقابلكم الجهة اليمنى دائرة عين المان، هي باينة، هاي دائرة عين المان. مباشرة احنا يعني المحل تاعنا واضح جدا، ما كاين لا gauche droite، direct مباشرة تلقى المحل. ما اسمك تدخل على جهة سطيف راه الموقع تاع المحل مباشر، لا كاين لا gauche لا droite، مباشر، ما كانش يعني تسقسي ولا هذاك. ودوك تتعرفوا عليه في الفيديو هذا. هاي هذه محكمة عين المان، محكمة عين المان تجيكم à gauche. هذا هو الشارع الرئيسي كما قلت لكم اخوتي، ما فيه لا يمين لا شمال. ايه هذه la poste تاع عين المان الرئيسية الأولى، عين المان شمال. هذه la poste، حنا في la poste باش نتخلط لكم، رانا في la poste جنوب. هذه مركز الأمن، دائرة الشرطة. سما الموقع راه واضح اخوتي باش فيه الشارع الرئيسي، موقع سهل جدا من جهة سطيف. بارطاجيو. بارطاجيو خاوتي، بارطاجيو ال live، بارطاجيو ال live. إيه. السمانه هذه. السمانه هذه خاوتي راهي كاين مفاجآت، يعني ان شاء الله كاين جوائز قيمة، وخلينيها لكم في اخر لحظة ان شاء الله، خلينا لكم في اخر لحظة باش تكون مفاجاة. يعني مفاجاة كي نقولوها احنا يعني في منتصف الاسبوع ما توليش مفاجاة هكذاك، يولي وعد. احنا نعطيكم مفاجاة يعني ان شاء الله، مفاجات مش مفاجاة واحدة ان شاء الله. وراهي جات دخلت سلعه مليحة، اسعار ثانية في المعقول. ها كما تشوفوا خوتي رانا نمشيو بطريق مباشر، كي جاي من سطيف مباشرة، لا يمين ولا يسار حتى تلقاو المحل ان شاء الله. تبعونا ان شاء الله مع الفيديو دوك تشوفوا الموقع تاع المحل ان شاء الله، وسهل يعني اي واحد يقدر يجي المحل تاعنا ان شاء الله. انا جايين باش نعاودوا نذكركم من جهة سطيف، من جهة سطيف، وانا في الشارع رئيس العين المان مباشرة. انا في نعت لكم عليها قبلنا، على دائرة عين المان، على la poste، على commissariat مباشرة خاوتي. وهذه البلاصة اللي قالنا ياسين ما هذه قال لك ما تهضروش عليها، هذه يقولها الساحة الحمراء تاع موسكو في المدينة. الساحة الحمراء. عندك معلومات هكذا تاع ايه؟ والله هذه الساحة الحمراء، الساحة الحمراء هذه الحلويات التركية. درنا له publicité. ايه حلويات تركيه ان شاء الله ربي يرزقه ان شاء الله. ما شاء الله يعني هو عنده سلعه الله يبارك، كنافه يعني عنده واحد كنافه الله يبارك يعني ما شاء الله. هذا الوحيد يعني يحل كنافه هنا اللي يعجبني يعني ما شاء الله. انا في الشارع الرئيسي مباشرة. واش هما الهدايا تاع هذا الاسبوع؟ ان شاء الله نخلي مفاجاة ان شاء الله نهار الجمعة، ان شاء الله نهار الجمعة ان شاء الله هكذاك يوسف. احنا حبينا نخليهم مفاجاة، خلي مفاجاة ان شاء الله، خلي مفاجاة. وراكم شايفين احنا الهدايا تاعنا هدايا قيمة في الاسابيع الماضية، يعني راه عبالكم بلي الهدايا اللي جاية قيمة واحسن ان شاء الله. هذه هي تجي من جهة تاع مقرا كيفاش؟ جهة سهلة، العكس برك خويا، العكس برك واللي اعكسها برك. عياش الله يهديك. عياش عياش جهة مقرا واللي يروح جهة commissariat وروح روح سطيف وروح لنا سهلة خلاص. مباشرة خوتي رانا في الشارع الرئيسي عين المان، الله يبارك، طويلة وعريضة. ايه يعني ما شاء الله يعني مدينة جميلة. ايه ذات كثافة سكانية 145 نسمة، نعرفوكم ثاني 145 نسمة عين المان. اي جو يعني جو اوروبي ما شاء الله، امطار يعني هنا يعني على اليسرى تجيكم بلدية عين المان، على اليمنى تجيكم القرض الشعبي الجزائري CPA. ايه CPA. المهم راه سهل جدا، راه مباشرة لا gauche droite، راه مباشرة حديقة الأمير عبد القادر، الحديقة المركزية الجردة، الجردة مباشرة. هنا تلحقوا الشواية إن شاء الله، يجي نهار ونعرضكم نديركم مفاجأة تاع عشاء جماعي إن شاء الله. مفاجأة إن شاء الله عشاء جماعي إن شاء الله. أو جاي ممكن نديروا سحور جماعي ولا فطور جماعي les clients تاعنا مباشرة. ها عندك الشواية إن شاء الله ما شاء الله، يعني هذه مشهورة عين المان بالشواء يعني. شوفوا ما شاء الله الجو يعني مع الشواء مع الامطار. ايه هكذا رانا تقريبا تول المحل، رانا تقريبا تول المحل خاوتي. ايه هذا مسجد العتيق تقريبا رانا تول المحل. ريحة الشواء ضربت. مرحبا مرحبا خوتي. ياسين شوي. عاودوا نذكركم اخواتي، نذكركم الاسعار جد معقولة ان شاء الله، ومفاجات، هدايا قد جد قيمه. المهم يوم السبت الابيض، السبت الابيض. مرحبا خوتي، كما كاين مفاجات، كاين اسعار، يعني ما شاء الله. السلعة. هكذا لحقنا المحل خوتي. وين لحقنا المحل؟ المحل ها الشرطي. راه إيه. الدور ما والو. ايه، المحل ها هو، هذه هي la poste، la poste جديده. voilà. هذه هي la poste، ها ما حبسنا شرطي لاباس. هذه la poste وهذا هو المحل، هذا هو المحل مباشرة. En face la poste. En face la poste. داري تشوف. هذا هو المحل مباشرة en face la poste. هذا هو المحل خوتي، هذا هو المحل، هذا هو محلنا ان شاء الله مباشرة تولى la poste، سهلة جدا يعني. ايه، مرحبا بكم خوتي، ونزيد نصوركم داخل المحل ان شاء الله. ياسين الخير، راك جاي؟ شوف en face la هاي la اه يا خوتي، en face la poste مباشرة. هاي السلعة ان شاء الله نحضروا فيها. ايه، السلعة يتحضر بشوية ان شاء الله. أو هي معليش، مازالت نص السلعة ان شاء الله. ايه، وهذه مباشرة en face la poste. السبت الابيض، السبت الابيض. السلام عليكم، واش راك؟ لاباس؟ خير، لاباس، الحمد لله. من الزبائن، الله يبارك، يعطي الصحة. مرحبا خوتي، هذا هما كالعادة السلعة اللي هابطة. هاي والله هذا برك. اسمع، هذه قدها، هذه. مرحبا بكم، كما ذكرناكم وسوف نذكركم، السبت الابيض ثاني كاين اسعار خاصة جدا جدا، يعني ما شاء الله، les prix spécial، هدايا، عندكم مسابقات، مفاجآت، يعني الاخر كل يوم سعر، كل يوم سلعه جديده. هاي السلعة تتحضر، يعني ما شاء الله، جوده ونوعيه. واحدة تاع 150 راسي. هذا côté تاع shampoing، les prix ثاني spécial. ولا ما زدتيش، روح، ما زدتيش واحده، هاك زيدني واحده، قولوا تاع les prix ما شاء الله. واحد 150 وخلاص. بارك الله يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. نعاود نذكركم، ها في الشارع الرئيسي مقابل la poste، مقابل بريد عين من جنوب. السلعة إن شاء الله رانا نوجد لكم في السلعة اليوم السبت. السلعة راهي تدخل تقريبا مرتين ثلاثة في الأسبوع، نجيبوا كميات إن شاء الله. هاي فرغوا السلعة، يفرغوا في السلعة الجماعة، هم يديروا في الأسعار، يعني ما شاء الله. عمك اعطيه حاجة اللي تعرف. اعطيو له حاجة مليحه. هذا من déodorant النسوية par exemple فينيس كيما هكذا. دوك نصوروا واحد الحوايج. هاي معليش، هاني نديرهم في les prix برك حتى الاخر. إيه. فينيس مثلا كيما هذا 20000، يوم السبت 17000. كاين ثاني تاع 9000 و 8500، كاين ال déodorant تاع 9000 8500، نسويه او رجاليه. stick كيما هكذا، الماكياج، صابون بانواعه، les pinces، ها هو الماكياج ما شاء الله، ثاني يحضروا في السلعه. السيروم مثلا، يس نجي ايه او يستنيو عارف شي وجدنا ثاني مفاجات، les prix spécial، ما جاب سلعه. هذه رانا جبنا لكم تاع دكتور رشاد. دكتور رشاد. تاع الماريكان. دكتور رشاد. هذه كريمة تاع اليدين. كريمة اليدين تاع دكتور رشاد. Original تاع الماريكان. حاجة اصليه. اصلية طول. حاجة اصلية تاع الحلزون. Voilà، هذه وحده يا اخي، اصبر باش يكون يديروا عليها capture، تلقاوها ثاني في ال page هذه من بعد ان شاء الله. هاكم بعد تلقاوها في ال page السلعة هذه ان شاء الله. هذو يا جماعة تسمى نهار السبت، السبت. السبت prix خاص جدا، او les prix حاطينهم تاع الايام العادية وكاين تاع السبت. هذه ثاني تاع القدمين، هذه تاع هذيك تاع القدمين، وهذه كريمة تاع القدمين تاع دكتور رشاد. هذه تاع اليدين وهذه تاع القدمين، وعندنا هذه يا مراد ثاني تاع اليدين. وهذه تاع المساج. هذه crème massage، ها. هذه حاجة مليحه. دكتور رشاد. دكتور رشاد. هذه اصبر زيد نجيب لك ثاني. زيد جيب السلعة هذه، جابهم يوسف. هذه كل كريمة خاصة بحاجه. هذه كريمة تاع المساج تاع الدكتور رشاد، هذه كريمة تاع القدمين خاصة بالقدمين. يوسف قبل ما نجيب كيف تاع الوجه. هذا ماسك تاع الوجه ثاني تاع دكتور رشاد ثاني. خاوتي ها باش ديروا capture عليه. كاين سلعه يعني ما شاء الله. هكذا، وعندنا هذه قناع النوم تاع. هذه يديروه في الليل. في الليل تاع الليل تاع الورد هذه. تشوف فيه. وعندكم شوية بالسبته يوسف. عندكم شوية غاشي بالسبته. ما شاء الله. الله الله يبارك. ايه ما شاء الله. ساعة الحق 450، ساعة ايه التيكيات نسربيهم 450، تلعب ساعة 500. تقدر تقول ايه يجوا من راس الواد، يجوا من مرحبا بهم اللي راهم يتفرجوا. مرحبا بكم خوتي. ايه l'essentiel هذو قلنا حنديروا لهم prix نهار السبت spécial. راكم تشوفوا في دكتور رشاد. راح نديروا نهار السبت سعر خاص تاع دكتور رشاد. قدام يديروا هذا مراد. قدام يديروا هذا راهم حاطين من الناس 40 50 60 40 50. ها حنا راح نديروا 15000. والله غاصه. والله غير 15000. ها راك تسعوا خوتي. راه السعر خاص جدا 15000 تاع دكتور رشاد. كريمة خاصة بالقدمين، كريمة خاصة باليدين، قناع الوجه، المساج. يعني هاكم شوفوا السلعة اللي تعجبها سلعه دير capture d'écran. راه 15000. 15000 اخوتي، يعني prix يعني جد جد معقول، يعني اسعار خاصة يعني. و les produits هذا ما تلقاهمش بالاسعار هذه منا ولا منا في المحلات اخرى يعني. وربي يعاون الجميع على كل حال، وانما نحن اسعارنا خاصة جدا. جاب déodorant جديدة يوسف، او جاب déodorant جديدة ثاني تاع نساء والرجال. شوف يوسف انا نصور فيك. déodorant هذه فيها البارفان تاعها ثاني. هذه déodorant parfum. déodorant parfum فيها بزاف. لطيف. غير جبد لي الدقيقة برك، جبد لي les modèles Black Opium تاع نساء. راك تشوفوا déodorant خاوتي ثاني دخلت سلعه جديدة. هكذا هذا عطر بخاخ. زيد جبد لي لطيف déodorant parfum، سلعه جديدة ككل يعني ما شاء الله. يعني اسعار نهار السبت تلقاو سومه ما شاء الله وسلعه، تلقاو يعني اسعار. هذه Black Opium voilà هكذا خوتي. هذه ونزيدوا لها هذه، ونزيدوا لها هذه هكذا. déodorant parfum تاعها هذه دوك نطلقوها في ال page. déodorant وال parfum تاعها هذه راهم في زوج 50000. 50000 في زوج. راك تسمعوا خوتي، عندك parfum و déodorant راه 50000. 50. تحب تدي هذه ب 40000. ب 40000 واحدة، ب 10000 وهذه ب 10000. OK هذه ب 40000 وهذه ب 10000. ماشي مشكل، ما حبيناش نسيفوا عليكم يعني السعر زايد من رانا درنا لكم السعر يعني مش شرط تديو زوج، يعني واحدة ب 10000 وواحدة ب 40، تحبوا بزوج 50 يعني ما شاء الله يعني. اولمبيا ثاني. اولمبيا déodorant فيها 14 موديل، ما عرفتش نجيب كاين 14 موديل اخوتي، انا نفرغوا في السلعة بشوية. كاين 14 موديل نسوي ورجالي. déodorant ما شاء الله. هذه قد ال prix تاعها 10000. 10000 ما شاء الله. والله ما شاء الله، والله غير يعني ما شاء الله يعني. هذه gel douche Rexona. السلعة يعني ما شاء الله يعني نوعية و OK ما شاء الله. زيدكم حاجة ثانية prix يعني في المعقول. والله انا ال prix يعني عجبني بزاف، انا شخصيا عجبني ال prix. فازلين تاع اليدين، فازلين خاصة باليدين، كريمة اليدين. خوتي تشوف فيها شو قداش تجي الله يبارك. هكذا خوتي هذا راح تكون 10000 برك. 10000 الغروره بلاستيكيه يعني، وفازلين خاصة باليدين معطر. معطر يعني ما شاء الله يعني السعر يعني. سلعه كاينه بزاف، ما نقدرش نفرغ لكم كلش. ان شاء الله انا نعاود لكم live ان شاء الله، ونهار السبت تلقاو ثاني تلقاو سلعه و les prix خاصين يعني. voilà les prix ات راح les prix. انا السلعة هذا وين نحضروا فيها وتشوفوا les prix، يعني يعطيكم عينه برك. هذا وين حضرنا السلعة وخرجنا لكم يعني. مادام نعت لك déodorant كيما هذه 10000، اعرف باللي السعر القادم يعني ما شاء الله اسعار جدا معقول يعني. نزيدوا اولمبيا. إيه. نقول لك Black Opium مراد هذه اولمبيا. اولمبيا تاعها هي اولمبيا تاعها دور هذيك مليحة هذه. هاي شوف هذه اولمبيا. اولمبيا هكذا و parfum déodorant. déodorant parfum هاي قداه هذا هو العلبة تاعها. هاي العلبة تاعها هكذا. هادو في زوج 50000. 50000. 50000 في زوج. راكم تسمعوا خوتي يعني السعر يعني ما شاء الله يعني. ايه déodorant parfum تاعها ب 50000. ايه يعني والله غير عجبني انا انا يعني شخصيا عجبني ال prix يعني. شوفوا الجماعة ما شاء الله. ايه والله غريب يتحلل فيا دكتور راشد يعني باش تبيع اقل من الشركة يعني. والله غير دكتور راشد 15000 كيما البيب تاع الدخلة ب 750. زيدوا اسمع، زيدوا حاجة اسمع شوف واش نزيدوا يعني. زيد ما يصفرح برك. انا درنا لها عفسه ثانية ان شاء الله. هذه ذيك شغل كعينه برك، كعينات برك مازال ما حضرناش. راهي السلعة محضرة وايت هذه. وعندنا زوج كيما هذا، زوج brosse à dents حاجة مليحة. وعندنا صابون ماشي هذا، راح نديرو صابون spécial، صابون اخر احسن. ها هذا. وعندنا gel، gel douche، gel douche فينيس. وعندنا شامبو. شامبو. هذو خمس حوايج راح يكونوا ب 50,000. راك سمعوا خاوتي، يعني ما شاء الله اسعار يعني جد جد معقوله، يعني 50,000، خمس حوايج ب 50,000. خمس حوايج ب 50,000. خمس حوايج ب 50,000. عاودها لهم يوسف، عاودها لهم. OK، عاودها لهم. قلنا صابون خاطي راح صابون نوعية اخرى، عينه برك، انا نوعية احسن. وعندنا زوج brosses à dents. وعندنا Pure White كريمه، Pure White كريمة اصلية اصلية. وعندنا gel douche، gel douche فينيس راح يكون ان شاء الله ثاني حاجة خلفنا كعينه. وعندنا ثاني شامبو راح يكونوا ب 50,000. 50,000 اخوتي، يعني السعر تشكيله ب 50,000. 50,000 تشكيله ب 50,000، يعني ما شاء الله. هات هذه. عندنا brosse à dents ثاني هاي تاع l'appareil، تاع l'appareil. وعليكم السلام ورحمة الله. وين بلاصة؟ عين المان. تبع الفيديو دوك ن partage الفيديو، عاود الفيديو دوك تشوف البلاصة بالتدقيق ان شاء الله. brosse à dents تاع l'appareil اخوتي. هاي بلي بي. العنوان اخوتي راه في عين المان، شارع رئيسي مقابل la poste جديدة، مقابل بريد جنوب عين المان. مازال يكون prix خيالي ان شاء الله باذن الله. هذوك نديروها prix خاص جدا، يعني هذه كاين حوايج تشوفوهم لهنا من احسن البريات. ايوا بالذمه، يعني كاين ناس ما يعرفولهاش واخرين، كاين ناس يجيبوا حبه زوج يفسدوها السوق باش يعني اسعار يعني ما شاء الله، يعني والسلعه هاي كاينه راهم يديروا في les prix، يعني راهي prix يعني خاص جدا. واذا حبيتوا déodorant هذيك اللي جاتكم صغيرة وهذه كبيرة ثاني اي ب 10,000. 10,000. OK، راك تشوفوا كاينه ب 9000. هاي 9000. نسبيه. وكاينه تاع 8000 وكاينه تاع 7000 وكاينه 8000 و7000 وكاينه حتى نلحقوا الفرنك، وساعات ممكن نجيب لكم واحدة من عندنا. هذه يعني اسعار يعني خاصة، يعني والله غا باطل، والله غا باطل. انا دوك نهضر بالدرجة باطل. l'essentiel خاوتي رانا قلناها ونعاودها باطل. رانا نلحقوا واحد الوقت هكذا مرحلة نوليو يعني ال clients يحشموا باش يديو بالسوم هذه. يعطيك الصحة. ما نقولوا لهم شحال شريتها، يحشم يقول لك هو بقليل عليك اخويا هاك. نقول لك شحال شريتها وانت تقول لك les prix. هذه تلحق مرحبا باش نقول لك هذه بدل الفاتورة تاعها وتدير لها prix، يعني اسعار جد خاصة. السلعة راهي هاي يحضروا فيها، مازال في المركبة ثاني يحضروا في السلعة، يعني ما شاء الله ثاني سلعه. والجوائز اللي قلنا عليها ان شاء الله ماشي طنبوله ثاني، باش ما كانش طنبوله، احنا عندنا جوائز عبارة عن هدايا لمشترينا، هدايا لمشترينا. هذه احنا عندنا هدايا لمشترينا ان شاء الله، هدايا قيمة، يعني ما شاء الله اسعار خاصة كم تشوفوا فيها كل اسبوع كاينه سلعه. ما قدرناش نحضر لكم سلعه كل، انا عطيناكم عينات برك، عينات برك يعني، واسعار خاصة وكاين كلش يعني ما شاء الله، يعني كاين كلش. bon راني نعت لهم محل ما تخمش، يعطيك الصحة. même مراد قلنا نبارطاجيو لنا باك يخلصوا les بارطاجيو ال live، بارطاجيو ال live، بارطاجيو في page live باش الناس تعرف السلعة كاينه، باش يعرفوا موقع المحل اخوتي. بارطاجيو ال live. نذكروكم برك حنا محلنا راه خاص بخصوص احنا اسعار خاصة يعني في ايام اسبوع كامل، وانما يوم السبت الابيض نمتاز بيوم السبت. يوم السبت الابيض هو يوم خاص بتحطيم الاسعار، سعر خاص جدا يوم السبت. الناس ثاني ما تقدرش تجيب السبت. كل يوم اخويا مرحبا بكم، كل يوم مرحبا بكم. كاين السعر خاص. السبت درناه spécial الهدايا، الهدايا وال cadeaux باش نديروا ambiance، باش نديروا حاجة اخرى. بالسبت الابيض نكملوا السبت الابيض. mais الباقي ايام اسبوع، باقي ايام اسبوع ونكررها، باقي ايام اسبوع سعر يوم السبت كاينه يوم السبت. هذه هي باقي ايام اسبوع سعر يوم السبت، وممكن اقل ان شاء الله، ممكن اقل ان شاء الله. هذه هي، وبارك الله فيكم ويعطيكم الصحة، وزورونا خاوتي، ورضاكم هو غايتنا، ومرحبا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.